Alors, on va effectuer les opérations de journalisation sur carte de T moins l'identité à la puissance 2. On précise d'abord le nombre des sous-espaces cycliques. Alors, on a dimension de carte de T moins l'identité, c'est 2. Alors, ملي كير ديال هذاك l'endomorphisme à la puissance 1 كيعطينا 2 كاين كيقول لك كاينين جوج ديال لي sous-espaces cycliques. Donc, il existe deux sous-espaces cycliques. Alors, carte de T moins l'identité à la puissance 2 et qu'on كيتكتب sous forme جوج ديال لي sous-espaces cycliques F3 généré par T moins identité, la somme directe avec F5 généré par T moins identité. Alors, هنايا كاينه واحد لا تيوريم في لو كور كنمشي كتبقى نحسب n 1 و n 2 n 3 ça veut dire n1 et n هو لو نومبر ديال لي سباس سيكليك دو ديمونسيون هادي. هذا تيوريم n1 est égal moins de dimension 2 هذاك تكتشي هاد الكالكول هذا يكتعلي لو نومبر ديال لي سباس سيكليك دو ديمونسيون 1. فهمت؟ الوغ هنايا كاينين بارفوا في لي زيكزارسيس كاينين شي حويجات كيسهلوا المامورين. ما نحتاجش انا غادي نمشي نكالكولي هادشي لان انا نزيد عليا كالكول لحقاش ديجا لا جورناليزاسيون طويله وما عنديش الوقت انايا في ليكزام باش ندير هاد لي زوبيراسيون كاملين. الوغ غادي نمشي غير بالعقل. انايا من غادي نحط هاد ليسباس فيكتوريال سو فورم دي سوز اسباس سيكليك وهذا الديمونسيون ديالو 3 وانا كنعرف لي سوز اسباس سيكليك يعني الصغير فيهم الديمونسيون ديالو كتكون كبيره اكبر من او تساوي واحد. يعني ميمكنش يكون قل من واحد اكبر من او تساوي واحد اكبر من او تساوي واحد ولا الصوم ديالهم الديمونسيون ديالو 3. يعني ماتيماتيك حاجه ايفيدون ان واحد يكون الديمونسيون ديالو جوج واحد يكون الديمونسيون ديالو واحد يكون الديمونسيون ديالو جوج واحد يكون الديمونسيون ديالو واحد باش لا الصوم ديالو يكون 3. ميمكنش يكون واحد ديمونسيون ديالو 3 واحد 0 لحقاش ديجا كبير اكبر من تساوي واحد. ديجا لا كونديسيون ديال كتليميتي لي لا ديمونسيون ديال لي سوز اسباس يعني بلا ما ندوز نفوت نحسب داك الان 1 والان 2 والان 3 والان 5 غادي نحاول ندير ان ريزونمون لوجيك بحال هكا ونكمل بلا ما نكالكول نقص على راسي حساب. الوغ هنايا لا كيسيون كي سو بوز الناس اللي تكون كتشوف لا فيديو تقول لي هنا جيتي حطيتي اف دو 3 ولا اف دو 5 علاش ما حطيتيش اف دو 3 اف دو 4. بون انا بعدين قبل ما نقولنا واحد يكون جوج واحد يكون واحد يعني مثلا بحال دابا نسوبوزي هذا هو دو ديمونسيون جوج ولا دو ديمونسيون 1 ولا دو ديمونسيون 1 سي اربيترير سا ديبون دو توا. الوغ هنا تجي كيما تقول لي لا كيسيون اللي طرحتها دابا عاد تجي تقول لي الوغ هذا علاش حطيت هنا اف دو 3 هنا اف دو 5 علاش ما درتش اف دو 3 اف دو 4 ولا هنا سا ديبون دو توا. انا هنايا فهاد الحاله هذه شنو غادي ندير انا غادي نعتبر هذا ديمونسيون ديالو جوج يعني بيسكو غادي نعتبر ديمونسيون ديالو جوج يعني في لا باز ديالو شنو غادي تكون اف 3 تي موان ليدونتيتي اف دو 3 هذيك تي موان ليدونتيتي اف دو 3 بغيت نعتبرها هي الاف 4. فهمت؟ غير شكلي هادشي راه ماشي زعما غير باش يجيني داكشي كويرون في التالي في لا باز التاليه غادي تعرفوا علاش. بون هاد لي زانديس هادو كتختارهم نتا كيما بغيتي وحتى لي ديمونسيون بغيتي تحط هذا جوج ولا واحد وهذا جوج ولا واحد سا ديبون دو توا. غير واحد خصو يكون واحد الديمونسيون ديال واحد الاخر يكون الديمونسيون ديالو زوج. الوغ نمشيو لوطخ ميثود باش ما نقولوش نيجليجيناها باش نفهموها الناس اللي ما فاهميناش. اوتر ميثود باش نكالكوليو شحال ديال لي جوج سباس سيكليك دو ديمونسيون 1. لو نومبر هادي ان 1 كتعني لو نومبر دي سوز سباس سيكليك دو ديمونسيون 1. غادي ندير 2 ديمونسيون ديال كير تي موا ليدونتيتي موا حيت ملي كتكون عندك مثلا كتكون كتكالكولي لو نومبر دي سوز سباس سيكليك دو ديمونسيون ك كتجي كدير 2 ديمونسيون كير دو تي موا ليدونتيتي على بويسونس ك وكدير هنايا على بويسونس ك موان 1 وكدير هنايا على بويسونس ك بلس 1. الوغ بيسكو عندي هنايا واحد كتحتفظ بالكا واحد موا واحد تعطيك زيرو تي موان ليدونتيتي على بويسونس زيرو سي ليدونتيتي ديمونسيون ديال كير موان 2 ديك الكا هو واحد 1 بلس 1 سي 2. الوغ الديمونسيون ديال هذه هي تعطيك هي جوج في جوج. هذه الديمونسيون ديالها جوج راح حسبنا عندنا لي ديمونسيون تاع لي كار ديجا حسبنا هادشي جوج في جوج ناقص 0 بلس 3 دي تعطيك 1. تعطيك لو نومبر ديال سوز سباس سيكليك دو ديمونسيون 1 سي 1. دو ميم غادي نمشيو نحسبو ان 2 يعني لو نومبر ديال سوز سباس سيكليك دو ديمونسيون 2 سي 1 يعني واحد غادي يكون فيه ديمونسيون 2 وواحد عاوتاني غادي يكون فيه ديمونسيون 1. هاد الكالكول هذا علاش كيليق ولكن كيمكننا ما نديروش. راني قلت لكم كيفاش ريزونيو بلا ما نديرو هذا الكالكول هذا. كيفاش نديرو واخا دابا غادي نمشيو نيفيكتيو بالضبط لا جوردانيزاسيون على داك لاسباس شو جوردانيزيوه اكزاكتومون. الوغ
Ker de t moins l'identité à la puissance 2, c'est ker de t moins l'identité, la somme directe مع من مع vecteur نتاع f de 3. علاش؟ alors dimension حنا شنو قلنا الديمونسيون ديال هذا ديمونسيون ديالو ديمونسيون ديالو 2 ياك ها هي دي ها هو هذا dimension de ker de t moins l'identité c'est 2 d'accord alors dimension 2 alors غادي نكومبليتي بشي فيكتور هنايا ياك غادي نكومبليتي هذا بشي فيكتور هنايا غير فيكتور واحد باش يعطينا هذا الديمونسيون ديالو 2 وهذا الديمونسيون ديالو 3 يعني غادي نزيد غير واحد باش يعطيني 3 2 بلس 1 تعطينا 3 داكوغ الوغ واش كتبتها لا ما كتبتهاش ما عليناش الوغ هنايا كنحاول كنشوف شنو كندير هاد لو شوا ديالي ديال اف 3 كنبني على اساس انني حطيت الكار دو تي 2 الوغ انايا عندي هاد لي دو فيكتور غادي نحاول نختار واحد من هاد ثلاثه بحيث ان واحد من هاد ثلاثه هادو ياك يكون ليبر مع هاد لي دو هادو الوغ انا اللي لاحظت عندي واحد كيتعاود يعني هذا ميمكنليش نختارو فهمتيني ماشي ليبر راه هو كيتعاود الوغ غادي يبقى لي هذا وهذا هاد جوج هادو سون ليبر مع هاد جوج هادو يمكن لك تاكدوا بهم الا درتو الديتيرمينون ديالهم ولا لورون تحسبوا لورون وغادي يعطيكم الا عطى لورون ديالو غادي تعرف بالضبط راه بانه ليبر مع داك المهم حسبت هاد الديتيرمينون غادي يخرج لك نون نول بيسكو نون نول هادي هاد لي دو هادو سون ليبر مع هاد لي دو الوغ غادي نختار يا هذا يا هذا الوغ كو انايا اختاريت هاد لو فيكتور هذا اعتبرته اف 3 هو اللي حطيت هنايا بالضبط الوغ سي اف 3 alors le passage من الكير دو témoin l'identité le كير دو témoin l'identité à la puissance 0 كيساوي لو 5 لو طون 0 شنو خصني ندير خصني نحتفظ بهذا الفيكتور هذا حتى هو غادي يتحط ياك فيكتور اف 3 ها هي دي اف 3 بقات هي وغادي ندخل عليه لوندومورفيزم هذا ماشي لوندومورفيزم تاع هذا هذا راه غلط راه تي موان ليدونتيتي ياك تي موان ليدونتيتي ديال اف 3 اش غادي تعطينا هذا لو فيكتور هذا لو فيكتور هذا شنو غادي نسميه هنايا غادي نسميه الاف 4 ها هي دي اف 4 سي بون الوغ هذا و تي موان ليدونتيتي ديالو كيعطيونا ديمونسيون 2 هذا الوغ شنو غادي ندير جو دوا كومبليتي ياك باش نوصل لا ديمونسيون 3 يعني غادي نشد واحد الاف 5 غادي نختارو هنايا عاوتاني غادي نشد هاد لي دو فيكتور ياك هما قدامي عندي هذا وعندي هذا وغادي نشوف شي واحد ياك عندي هذا وعندي هذا وغادي نشوف شي فيكتور فين هنايا ياك اللي يكون ليبر مع هاد لي دو هادو ياك اللي غادي يكون ليبر مع هاد لي دو هادو شنو غادي نختار اف دو 5 اللي هو 0 0 0 1 0 0 0 0 1 اللي كينتمي هاد الفيكتور فين كاين هنا علاش لاني باسيت من هاد الاخر باسيت لهنايا بون كنشكل انا ديك الساعات شنو كنشكل لا باز ديالي كتكون اف 3 اف 4 اف 5 اف 4 اللي هي تي 2 اف 3 بون غادي نكملو في لا فيديو الجايه.